اليوم درسنا أيها الأصدقاء هو كيف نتحكم في ملف وورد. نحن الآن نعمل على ملف إكسل، نطلب فتح لملف الوورد. هذا الملف موجود ضمن مجلد، نحن نطلب من هذا المجلد أن يفتح. لاحظ أننا الآن موجودين على سطح المكتب، وهذا هو الملف الMDR الذي نعمل عليه. لدينا ملف إكسل اسمه E وملف وورد اسمه W. الآن سوف نطلب عن طريق هذا السطر البرمجي. هذا السطر البرمجي سوف ينفذ على حسب الامتداد لفتح ملف الوورد. نرى الآن يتم فتح ملف الوورد. فتح ملف الوورد. أما السطر البرمجي الثاني إنه مشابه للأول، لكن يستعيد عليه في This Workbook Pen، فإذا لا يوجد حاجة لتسجيل المسار لأنه يأخذ نفس المسار الموجود فيه الملف. أيضا سوف يتم فتح ملف الوورد. إذا تم فتح ملف الوورد. أما السطر الثالث أو البرمجة الثالثة هي ملف إكسل يطلب فتحه. تم فتح ملف إكسل باسم الإي. شكرا لمتابعتكم. البرمجة مفيدة جدا، يرجى أن تضموها ضمن أسطر البرامج التي تصممونها.